مع دقيقة المثمر كل يوم نصائح زراعية من أجل فلاحة عصرية مربحة وأكثر مردودية. اخي الفلاح، اختي الفلاحه، هذا النهار غادي نتكلموا على اهم النصائح اللي كتهم حسن تدبير الماء بنظام السقي بالتنقيط ال goutte à goutte الاشجار المثمرة والخضروات. فكيف ما كتعرفوا جميع بان المحافظة على الماء و l'engrais في جناب العروق ديال المغروسات هي الطريقة المزيانه باش نرفعوا من النجاعه ديال حسن تدبير استعمال الماء ونوصلوا الانتاج عالي وجوده مطلوبه في السوق. فالسقي بالطرق التقليدية بحال الربطه ما صالحاش، كيضيع الماء وكينقص من الجهد ديال l'engrais وكيساعد الربيع والامراض باش تكاثر. هنا نتفقوا جميع باللي الطريقة المزيانه باش نوصلوا l'engrais جنب العروق ديال الشجر والخضروات هو نظام السقي بالتنقيط ال goutte à goutte او اللي كيتسمى الري التخصيبي. اخي الفلاح، اختي الفلاحه، فحسن تدبير السقي بالتنقيط كيساعدنا باش اولا نقصوا من الضياع ديال الماء ونتحكموا في المقدار والوقت ديال الماء السقي. ثانيا نوصلوا الماء و l'engrais قرب الجذور ونوفروا من التكلفة ديال الماء. وهنا نذكركم بالحوايج اللي لابد نردوا ليها البال. اولا نعطيو الماء بالكمية الخاصة في الوقت المناسب وفي المكان المناسب. ثانيا نقوم بالصيانه اللازمة ديال محطات واليات معدات السقي. وثالثا الفتوحات ديال ال goutterettes يمكن تغلق، هنا ننظفوها ونسرحوها بالمحلول الحمضي. اخي الفلاح، اختي الفلاحه، وباش نتفاداو هاد المشاكل ديال ضياع الماء لازم نستعملوا بعض المعدات اللي كتساعدنا في الزيادة او النقصان من السقي ونذكروا منها. اولا الاجهزة ديال مراقبة ضغط الماء، وثانيا الاليات ديال ضبط وقياس كميات الماء وقت السقي، واللي تساعدنا نحسبوا ونتبعوا المقادير ديال الماء على حساب الاحتياجات ديال الفلاحة طول الموسم. وفي الاخير اخي الفلاح، اختي الفلاحة، انت اللي حباك الله بنعمه تواجد الماء في الضيعة ديالك، نذكرك بان النسبة ديال الفلاحة اللي كيستعملوا هذه المعدات والادوات ديال ضبط وتقنين استعمال الماء بالتنقيط مازال ناقصه، وبان المستقبل ديال الفلاحة بصفة عامة مرتبط بحسن تدبير الاستعمال ديال الماء، والعلم مازال كيطور العديد من الطرق والادوات لازم تعرفوا عليها ونستعملوها مزيان، لان الماء غادي وتيقلال والطلب عليه غادي غير في الزيادة. والله المعين. مع دقيقة المثمر، اليد في اليد من أجل فلاحة مثمرة ومستدامة.